احفظ دعاء الاستخارة وتعود تقوله في كل قرار مهم في حياتك. اللهم إني أستخيرك بعلمك، وأستقدرك بقدرتك، وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر وتقول موضوعك خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فيسره لي ويسرني له وبارك لي فيه. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه، ثم اقدر لي الخير حيث كان، ثم رضني به يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله.